اللهم لك الحمد بما خلقتنا ورزقتنا وهديتنا وعلمتنا وأنقذتنا وفرجت عنا، لك الحمد بالإسلام ولك الحمد بالقرآن ولك الحمد بالأهل والمال والمعافاة. كبت عدونا وبسطت رزقنا وأظهرت أمننا وجمعت فرقتنا وأحسنت معافاتنا، وعن كل ما سألناك ربنا أعطيتنا، فلك الحمد على ذلك كثيرا، ولك الحمد بكل نعمة أنعمت بها علينا في قديم أو حديث أو سر أو علانية.